في الماتشات ديال المغرب، وغادي نجبدوا كاع الكوارث اللي دازت بين ما نحنا ملتهيين مع المونديال، ونبداو بالبيلانتي الاولى اللي جبدها الفار. كيفاش نصف لتر ديال الحليب عباد الله ولا ب4 دراهم؟ واش كتبيعوا لينا حليب البل ولا واقيلا يمكن كتبيعوا لنا حليب البل؟ كيفاش الفلاح كيبيع لتر كامل ديال الحليب ب3 دراهم وانتم كتبيعوا لينا نص لتر ب4 دراهم؟ زعما هاد الشركات بغاو يربحوا اكثر من القياس، شافوا كل شيء مشغول بالمونديال وقالوا نزيدوا عليهم، ما كاين اللي غادي يتكلم، نساو واش كاين تقنيه الفار. وهذوك الشركات ديال المحروقات كيفاش زعما البرميل ديال النفط نقص باكثر من 40 دولار وانتم ناقصين لينا غير 2 دراهم؟ زعما راكم درتوا انجاز، راه 15 درهم اللتر والبرميل داير 70 دولار، غير مقبوله عباد الله وغير معقوله وما يمكنش يتقبلها شي حد. واش هاد الشركات مازال ما بغاو يخدموا النيه كي خدم هذا الفريق هذا وخدم وليد الركراكي؟